سلام تشيرات، كيكم دايرين؟ راكم غاية؟ الحمد لله. قبل ما نبداو يا حباباتي ويا خياتي، ما تنساوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. يا ميمتي ويا خيتي، انت اللي راكي تشوفي فيا، ما تنساش ديري لي abonner وتفعلي لي الجرس نخيتك باش يوصلك كل شي حامي لفلف، وديري لي commentaire نخيتك الشباب اللي برد لي خاطري، وديري لي j'aime جميني نخيتك، وروحي راكي رابحه ان شاء الله. بنا يا خيتي، ماما خيتي، امي خيتي، جبت لك واحد ال confiture تاع تشينا تاع طامسه. شا نقول لك؟ الهضرة قليله و la parole est petite، surtout تعرفوا تشينا مين تكون في وقتها نخيتك، في وقت تاع الشتا تجي بنينه وزينه وريحتها شابه وبنتها شابه. شتا نقول لك؟ تجي حيه وعلامه. surtout تعرفي مي تصنعيها confiture ولا تصنعيها sirop ولا ديري بيها مسكوتشه ولا تعرفي تجي شابه. شا نقول لك؟ واش نخلي لك؟ ما عندي ما نقول لك. بني يا خيتي، تبعي معايا المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله، وتشوفي شا ديري وشا ما ديريش فيها. ما فيها لا الاخر لا والو، غير حبيبات تاع تشينا وراكي تصنعي confiture لوليداتك معاي غالية وكل شيء. صنعيها في دارك وسكتي. بني يا خيتي، هنايا راهم عندي 3 حبات تاع تشينا هاي متوسطين. تبغي تديريهم كبار، انا غير وريت لك كيفاش ديريها. روحي انتي قشريها لي مليح مليح، قلعي لها كاع ديك البيوضيه، وديك القشرة اللي تقلعيها روحي رابيلي القشور تاعها، ردي لي كيما هكاك zeste. ها بني يا خيتي، ومين تربيها وتكمليها وكل شيء، روحي ديك التشينه روحي قطعيها، ديريها هكاك شرائح ولا morceau يات ولا كيما تبغي. ها بني يا خيتي، روحي جيبي لي porte-manger، اطلقي لي فيها داك ال zeste، داك القشور تاع الليمون، وطلقي لي فيها ديك تاع القشور تاع التشينه ماشي الليمون، وطلقي لي فيها ديك التشينه، وجيبي لي كاس معمر تاع السكر، كاس هذاك تاع ام وليد، وبيتي ونديري لي نص كاس تاع ماء، نص كاس تاع ماء، وبيتيها لي حبيبتي ليلة كاملة. اللي قال كاع كيما كي تشوفي انا بيتها لي كي ليلة كاملة، طلقت لي كاع داك ال sirop. هنايا راه عصير تشينا بال sirop، تعرفوا يجي غاية، تعرفي في التحليات كيما هكاك السكتي، تعرفي ديريه طبقه فوق طبقه. شا نقول لك؟ كاش نهار ندير لكم بيهم تحليات. المهم هنا بعد ما بات ليلة كاملة وطلق داك العصير تاعه، روحي رابية لي في ال mixeur، رابية لي، ولا عندهش mixeur معليش طحناه في هذاك الطحانه اليدوية. هاي هذا نص كاس ما تشوفوش صفار، خاطش راح خلطت، رحت درت هذاك النص كاس تاع الماء وخلطت به ديك القابصه اللي بيته فيها. المهم اطلقيه لي هنايا داك النص كاس تاع الماء تاني، وديري لي في كاسرونه. هنا مين تشوفي انا راكي مطوعة على الغاز، مين تشوفي الخليط تاعك بدا يغلي نقصي للغاز خلاص، نقصي له، وبقي كل ما تشوفي ديك الرغوه الصفراء طلعت روحي قلعيها، خاش ماشي مليحة نخيتك تطلق المرورية. بني يا خيتي، هيا بقي تقلعي ديك الرغوه. بنيتي يا خيتي، وبقي خلطي خلطي، كل ما تشوفي ديك الرغوه طلعت اقلعيها. هنا الخليط تاعك تبقي تشوفيه بدا يتقالك شوية وبديك الرغوه تنقص. هاي هنايا خدالي الوقت 45 دقيقة، ساعة قل ربع. ها بني يا خيتي، مين تشوفي ديك الرغوه نخيتك ما كانش، والخليط تاعك نخيتك ال confiture تاعك عقاد وكل شيء، ولا يطلع لك في وحده الغليان، وديك الغليان ثقيل، وتسيي في المغرف وتخلي ديك المغرف تبرد. ومين تشوفي ديك المغرف كيما راكم تشوفوا كيما هكا ثقيلة في ديك المغرف، تديها وترديها هكا ثقيلة، عارفي باللي confiture تاعك راه ça y est، راه خدا الوقت تاعه في الطياب ولا مربى تاع برتقال. بني يا خيتي، انا هذيك الكمية تاع البرتقال تاع تشينا الطامسه خدات لي هذا البلاره complet. تعرفوا يا بنيتي، شوفي كره جاي مبري، انا والله العظيم ما صبرت عليه تابرد، والله لا حطيتها هاك حامي لفلف. المهم تقلقت عليه قلت معليش نوريه المشاهدين تاوعي. بني يا خيتي، تعرفي كي يجي مع الخبز مع الصباح، فطور الصباح تقهوي بيه بقهوه بالحليب نخيتك، ويجي مع التحليات ويجي. حبيبتي انا غير وريتي نصنع، انتي تنجمي تصنعي كمية كبيرة. هايوا بنا يا خيتي، تعرفي جا شباب ديك البنه وديك ما عندي ما نقول لكم. تعرفي surtout التشينه، تعرفي من تكون موسميه وقتها تاع الشتا، تعرفي تجي بنينه وتجي ريحتها تفحفح، ماشي كيما من يكونوا في الشهور الاخرين يكونوا شوية كي بلاستيك، تقول لك تاكلي في البلاستيك، لا بنه لا يديك لا يجيبك. المهم حبيبتي انا خليك تكحلي. نقول لك ما تنسيش commentaire شباب و abonner، ونقول لك حبيبتي بالسلامة وتهلاي في روحك.